والمؤمنات، عن الموالين وشيعة أمير المؤمنين في مشارق الأرض ومغاربها. هلا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله كله بخير. اليوم رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو اليوم كله حماس وتنظيف، ويلا نبلش الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. هذا الفيديو صورته ببيت أهلي. أول ما قعدت الصبح شغلت دعاء وتريقت وبديت أنظف أنا وأختي. هنا أول شي بلشنا بالاستقبال، لأن لازم تتنظف الاستقبال على الخطار أو شي يجي. هنا مسحت التخم وكنست الأرضية، وهنا بخرت الاستقبال. إيش محلات النظافة من الصبح. وهنا بديت بالمطبخ، هنا كنسته ومسحته وصفطت المواعين. هنا مثل ما تشوفون الطارمة كلها كبيرة ويحتاج لها تنظيف وغسل، وهنا بديت أنظف. هنا راح أدخل الغراض الشرتها على الشمس وراح أعزلهن جوا المواعين. وهنا مثل ما شفتوا عزلت المواعين كلها خليتها بمكانها، وهنا بديت أكنس بالطارمة حتى أبدي أغسلها. وهنا طلعت الصوندة وبديت أرش بيها، وهنا غسلت المغسلة وياي. وهنا كملت الطارمة وخلصت. هنا بديت أنظف بالصالة، مسحت التخم وكنست الأرضية. وهنا بديت بالغرف، هنا مسحت الكناتير وكنست الأرضية، وهنا كملت الغرف. هنا راح أطبخ على الغدا دجاج. هنا مثل ما تشوفون طبخت الغدا، وهنا نقعت التمن، أخليه يتنقع نص ساعة وبعدين أطبخنه. وهنا كملت الغدا. سهمكم ألف عافية. لهنا وينتهي الفيديو، أشوفكم إن شاء الله فيديو جديد. باي باي.